عابي بالسرات على النحواتي إذن إحنا نملخو أملاخ زجبر أملاخ زجبر كبرنا أملاخ يخون لما عندي نقال يخون بالسرات نقال يخون دما تنبيت تاوي زخون قال حزمت يالله أحواتي اتسخم أبقد ما أملاخ زبصحكم موت صلوت نجزابير دسمعكم موت صلوت أب إذنو كم تفقد أملاخ مالتيو مسناي مسغاناسي أبقد مجزابير دسمعكم موت صلوت أما مسألكم كي قاليهم قعزكم قاليهم أقولكم كتقبروا صناحكم أحواتي بالسرات حزمت يالله اتسخم نجزابير دسمعكم موت صلوت تفتصيموا له كبرنا أملاخ أملاخنا أحواتي مسكرنا تزلوا أملاخ استمسكروا له أملاخ نحنا نملخ أملاخ مسكرنا تزلوا أملاخ بعيننا عمتنا يكون عن إجزابير نأمن رأيكم أب إياسو معرف عسران حدن قدر 45 تايب لنا كله إتي إجزابير نبيت إسرائيل زتزاروا وتصبوا نجر تفتصم رأيكم إجزابير تايز قبر أملاخي نهزب إسرائيل ززارب أملاخي إذا مالت نهزب يزارب ما يفتصموا نعلم يوحنس 3:16 تايلنا إجزابير سي نعلم معرخ ندزي أفكاره يسي نعلم إجزابير أفكيروس تسفؤو هيبواز نبر نعلم هيبواز نبر تسفاس بودون تايجرو فاتسمو أتعانن نسخو من نملخو أملاخ زجبر أملاخ إيو كبرنا أملاخ يكون مبعار إجزابير أبهوتكم تزاربكم تطبق نجر إذا مالت لك كمن أبراهام إذا خجبر الكايز بالكم نجر كون خليو ويد ما زكارياس بعلو أبقد ما أملاخ بزقربو صلات حدا معالتي ملاخ إجزابير ماتين تايلو صلاتك تفتصيم الله يلو انبعر لو ما عندي صلاتكم تفتصيم الله قبل تلاقي خلو كبرنا أملاخكم تفتصيم الله حواتي صلاتكم إتي إذا دا خمي غير يكون بقى أورما يرسعكم ورا قال يخم سرسعكم الله من صلاتتي كم تسألكم ورسعكم الله إجزابير قد ومن سلازخني كابتن السوق زعتوق على تسفى قالت أبوق نجر كي يكون زي تعرف أملاخ سلازخني زي تمسكر له أملاخ سلازخني لك أنا أخوم غير له إذا بالسرات حواتي إذا قال تنبيتي أنا تقبلي له بتعم تحقق يسلخ بزح حساب زي ريخم أملاخنا خمس بالكم مسكرنا زلوا أملاخ موسيونكم يلو مسكر له ريخم كبرنا أملاخ يخم هاليلويا أنت يلو الله سي أب قدما ينقستات أبا أب قدما ينقستات تصحيف زلوا قالي سوري موسي لكم جن كرينا موسي وانا أقول له مالتي قدما ينقستات معرف شو منطق وطري 56 تايلو سي كمتي خلو إذا تزاربوا تسفى نهزب إسرائيل عرفت ذهب إجزابير يمسك كابتي خلو بموسى باريو إذا تزاربوا تصبق نجر زي تفتح أما نجر يلا يسي يلا لو ما عندي أبي هوتي زصل هو أب حداري إذا أمنكو أب كنتاتي إذا أمنكو كي تفتح أما تصرف نجر يلين يعمل سنة لو ما عندي كي تفتح مسترف نجر يلا مخنياتو أنا زوملوخ أملاخ زتمسكر له أملاخي حواتي أنا نسخو من أين فتورنا نجزابير أملاخي مسكنا بصبو زمننا نبر مالتي بزحات قالوا صفتينهم كانوا كلهم نحنا قال بقال مسكرنا فينا مسينا زلنا استفدت أما قالينا نأمن كبرنا أملاخ يكون انتهي له قال أملاخ دما مزمور داوود 33 قصر 4 قال جزابير قنع عيو أمه كل سرحون أمون إيو بقى قنع أمون كبرنا أملاخ يكون أمون حقኛ زي الوت بقى زي اللاوت كبرنا أملاخ يكون أحواتي حدا نجر لو ما عند حزو بقولوا لبيت بلوكم زلخو نسخم نجزابير أبقد ما أملاخ أسمعكم ونجزابير سي قدايكم كنت قبرت صناحكم أحواتي إجزابير نتدس لكم وصلت أسكيسو تفتصيموا لكم بلوكم سميع الله كبرنا أملاخ تفتصيموا يبلوكم على نقاليكم صارتكم سي تفتصيموا نسخم قا سلام عليكم تصليكم سبقا دلاي يخون لكم كيتكم عليكم من قدكم من إجزابير ذكروا انتا يقبريو أسكيسو سمعكم وصلت تفتصيموا لما عند خبلكم يما يسوع كريستوس قويتا أنا لما أبصير الله أقديه مالت كتري وياكم بعينه يسوع كريستوس قويتا كرينا بعيننا أنا وانا أمن اللهم صحهم كوينه يسوع كريستوس ود أملاخ قويتا أيو عزيز حقوس أملاخ عزيو زبارخ قويتا إزلنا مو بس باهي بالكم كابتي أنا أبيتي نجزابير زأمنا قداي دما كيكون دفترف نجر يبلين مخنياتو صحف يكون لكم دما أمسكن وانا أملاخ للبلو أبكد نجزابير باهي بالكم أحواتي سألاقي كم نهمان كل التبلة مالتي أي كوني كم يجير كوني له نجارات وننتنك أساقسه إجزابير جند الله يزقبر أملاخ I'm sorry بلو نزرق أمكم I'm sorry إجزابير دلله يزقبر أملاخ بلو ندق قد ما تصفق زقبر أملاخ سلزي
بزي إجزابير يبارك محواتي نسخن بروخاتهم أملاخنا أمون وطراي تحقوس خابو يسس قويتاي